مرحبا بكم يا أصدقاء، أتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير. في فيديو جئتكم بحلقة جديدة من لعبة ماينكرافت. اليوم سوف نقوم باستكشاف سفينة البريطانيك، سفينة HMS بريطانيك، السفينة التي غرقت سنة 1916. يا أصدقاء، أول شيء يا أصدقاء سوف نقوم برؤية مراوحها. رأيتم مراوحها جد كبيرة. رأيتم مراوحها الجانبية يا أصدقاء، هي المراوح الجانبية. وأيضا يا أصدقاء سوف نقوم باستكشاف سفينة البريطانيك كلها ما عدا الجزء الأحمر يا أصدقاء. الجزء الأحمر في التحت سوف أقوم باستكشافه في الحلقة المقبلة. سوف نقوم باستكشافه لأنه كبير أيضا كثيرا، وفيه أماكن من الفحم كثيرة جدا. ولكي أذكركم يا أصدقائي بأن هذا فقط مود، لم أقم ببنائها، فقط قمت بتحميله لكي أقوم بتصويره وأريكم سفينة البريطاني. هنا يا أصدقاء مكان القبطان. هنا هذه هي الدولاب. رأيتم يا أصدقاء الدولاب. وهنا يا أصدقاء في هذا المكان هنا غرفة المراسلة. سوف نقوم بالدخول. ها يا أصدقاء، هي غرفة المراسلة. يجب على في هذا المكان يا أصدقاء أن يكون هناك مكتب خاص بالمراسلة لشفرة موريس يا أصدقاء. هنا يا أصدقاء توجد البهو الأكبر الذي يكون في داخل السفينة مثل سفينة التايتانيك. أيضا يا أصدقاء هذا هو. طبعا سوف أقوم بالدخول لاستكشافه. سوف نذهب مع هذا المكان هنا. وماذا؟ لقد محوت شيئا. تسألت يا أصدقاء منذ بداية هذا الموضوع ماذا يوجد هنا؟ هذا ما تسألت منذ هنا يا أصدقاء. هنا يا أصدقاء، هنا من أين يخرج الفحم من الدخان من السفينة؟ لأن منذ بداية الموضوع وأنا أتساءل ماذا يفعل ذلك الشيء هنا. هنا يا أصدقاء أين يقوم المخرج؟ مثل هنا التيتانيك. في التيتانيك يا أصدقاء تكون هنا مكان هذه الخشب يكون هنا ساعة. وهنا يكون طفل حاملا هنا يا أصدقاء المصباح في التيتانيك. حسنا، إذا يا أصدقاء سوف نقوم بالتحرك. سوف نتجول هنا قليلا. ها يا أصدقاء هنا النوافذ. نعم يا أصدقاء النوافذ. وصاحب هذا المود يا أصدقاء قد قام بهذا المود ولم يضع أي شيء في الداخل لكي تختاروه أنتم على ذوقكم، لأنه إذا وضع شيء من الداخل لم تقوموا، لأن ذوق كل شخص في الأشياء مختلف عن الآخر، لذلك قام بتركه هكذا. هذه مخارج صراحة ضيقة في ماينكرافت. يا أصدقاء هنا أصدقاء الخلف.
أصدقاء، هنا أيضا من أماكن الاتصال. طبعا سوف نقوم كأننا سوف نرى كيف سوف نقوم بالدخول. ما هذا؟ واو، ليس كبيرا جدا. في بريطانيا الحقيقية يا أصدقاء يكون يكون هناك واسعا جدا يا أصدقاء، ويكون هناك مكتب للإرسال أيضا يا أصدقاء. واو، هنا أيضا يا أصدقاء مثل مكان القبطان. هذا هو الدولاب يا أصدقاء. هذا هو الدولاب. هذا يا أصدقاء الذي يحرك ويوقف السفينة، يحركها ويعيدها للخلف. سوف في هذه الفيديو يا أصدقاء سوف نقوم باستكشاف القليل، حتى الفيديو القادم سوف نستكشف حتى ننهي الفيديو يا أصدقاء. وهذه هي قوارب النجاة هنا مثل الحقيقية. يا أصدقاء يتموها صراحة قوارب النجاة كثيرة جدا في سفينة البريطانيك، عكس التايتانيك ففيها قليلة. سبب يا أصدقاء قوارب النجاة الكثيرة في البريطانيك لأنها كانت في الحرب العالمية الأولى عام 1916 بين ألمانيا وبريطانيا. يا أصدقاء صراحة منذ بداية الموت لم أقم يا أصدقاء باستكشافها كثيرا، فقد استكشفت هذه الأماكن القليلة. هنا تلك الفتحة المشهورة يا أصدقاء، هنا أين توجد يا أصدقاء تلك الفتحة المشهورة التي تكون دائما في التايتانيك والبريطانيك والأولمبيك. طبعا يا أصدقاء سوف نقوم بالعودة إلى وهنا يا أصدقاء مثل التايتانيك. انتظروا يا أصدقاء. هنا يا أصدقاء كما قلت لكم مثل التايتانيك. وهذه المكان عندما كان الربابنة يخيفون الناس عن الهروب في قوارب النجاة، عندها رأوا الماء يصعد ثم قاموا بإخلاء الناس في قوارب النجاة. أصدقاء مثل التايتانيك والبريطانيك صراحة شبه كثير، فقط الاختلاف في الداخل فقط، والسرعة في الداخل، والكثير من الأشياء صراحة في سفينة البريطانيك والتايتانيك ليست مثل يا أصدقاء. سوف أوريكم شيئا آخر في هذه السفينة، مثل ملاحقة سفينة البريطانيك التي قامت بإغراق التايتانيك، التي قامت بإغراق الغواصة التي كانت سوف تغرق البريطانيك. سوف أوريكم يا أصدقاء الغواصة التي كانت ستغرق البريطانيك الآن. انتظروا، أين هي؟ كانت هنا وحسب. أين هي؟ كانت هنا وحسب فقط يا أصدقاء. هاي يا أصدقاء لقد وجدتها. هاي يا أصدقاء تلك الغواصة. رأيتموها يا أصدقاء؟
صراحة مثلها قريبة له جدا، فقط في الاختلاف في الأمام. تكون هنا تلك الموقفات اسمها حواجز. سوف أريكم أيضا هذه الغواصة من الداخل يا أصدقاء، ليست مليئة كثيرا، إذا سوف أوريها لكم. انتظروا يا أصدقاء، سوف نقوم بالهبوط. حسنا، سوف نقوم بإقفال المخارج. أين ذلك؟ سوف أوريكم الغواصة. ها هو منظار الأفق، هذا هو منظار الأفق خاص بالغواصة. هنا يا أصدقاء أين يتم إطلاق التوربيدات. هنا ربما هذا هو الأمام أم الخلف، ربما. واو، صراحة الأخطاء كثيرة جدا في هذه الغواصة. حتى إن هذا يصدق ذلك المود المتطور. في الفيديو القادم سوف أريكم اسمه، أعيدكم بذلك. سوف نقوم بالصعود، رغم أنني قلت لكم سوف نستكشف البريطانيك فقط، ولكننا استكشفنا أيضا الغواصة. ما هذا؟ نعم، صراحة عجيب ماينكرافت. قمت بإقفال هذا الباب ثم أغلقت منه عشوائيا. جليتش يا أصدقاء، نعم جليتش، أن الجليتشات هي التي تفعل ذلك. إذن 3 فلنقم بالصعود. سوف أقوم بنوم لكي يكون الصباح لأوريكم ذلك الشيء رائع، ليكون ظاهرا جيدا. انتظروا، سوف نقوم ذلك الخلف والأمام. سوف نعود يا أصدقاء لسفينة البريطانيك. يا أصدقاء، مستشفى بحري سنة 1916. يا أصدقاء الأمام. صراحة أصدقاء هذا المود شبه جدا سفينة البريطانيك الحقيقية. فحسنا يا أصدقاء، عندما سوف أقطع الفيديو عندما أدخل إلى الباهو سأعود لكم. أصدقاء، أنا قد قمت بالعودة إلى الباهو، وكما قلت لكم يا أصدقاء، العديد منكم ربما قد شاهد فيلم التايتانيك. كما قلت لكم يا أصدقاء، هنا في هذا المكان تكون ساعة، نعم، وفي البريطانيك يكون هنا رمز بريطانيا. يا أصدقاء، سوف نقوم بمحاولة البحث عن الساعة في لعبة ماينكرافت. سوف نذهب إلى الريشيرش وسوف نكتب لا توجد الساعة في ماينكرافت، لا أعلم لماذا. انتظروا، سوف نبحث ساعة. هي الساعة، لا توجد الساعة أبدا هنا. ساعة. لا توجد هنا الساعة. أصلا يا أصدقاء، أم في البلوك كرافت لعبة مثل ماينكرافت، ولكن الثقة فيها مستويات والبيبان لا تكون مفتوحة لك في البداية. ذلك يا أصدقاء لا تحصل على شهرة كثيرة، ولكن يا أصدقاء إنها رائعة. قبل أن أقوم بلعب ماينكرافت
يا أصدقاء قمت بلعبها. حسنا يا أصدقاء، وفي البريطانيك لا يكون يا أصدقاء هكذا. انتظروا، سوف نأخذ هذه. لا تكون أحد العيدان تخرج من هنا. انتظروا، هذا حسنا لا يهمني. يا أصدقاء، علينا اكتشاف لماذا لا توجد الساعة في ماينكرافت. لذا يا أصدقاء، إذا كانت أولا ربما شركة موجهانج يا أصدقاء إذا قامت بوضع الساعة ولعب الساعة في ماينكرافت، ربما قد يستطيعوا النوم مبكر. وأيضا يا أصدقاء، المهم الأسرار كثيرة جدا في ماينكرافت. حسنا يا أصدقاء، سوف نقوم بالخروج من الباب. من المخرج؟ هنا. وأنصحكم أيضا يا أصدقاء بمشاهدة فيلم البريطانيك، إنه أيضا رائع يا أصدقاء، فيه الأكشن والدراما. سوف نقوم بالخروج. تخيلوا لو كان يا أصدقاء مسدس في ماينكرافت. واو يا سلام يا أصدقاء، لم أقوم بتركهم ولا دقيقة. ماذا إلى المخرج؟ حسنا يا أصدقاء، سوف نقوم بالانتحار. برق وبرزخ. حسنا يا أصدقاء، هذا شيء واحد. لماذا هنا فارغ؟ ها هو الباب. منذ بداية المود يا أصدقاء لم أرى أبدا دالي هذا الباب. ظننت فقط أنه خالٍ لا يوجد فيه أي شخص. إذا سوف نقوم بإبعاد السلاح. لم أدخل، لا، ظننت أنه فقط فارغ وأرى أنه فيه، وأقول أين الباب أين الباب. حسنا فتركته وذهبت. ما هو يا أصدقاء؟ هنا المنزل. يجب علي أن أعرف إلى أين يؤدي هذا المخرج. لذلك كنت أتساءل أين يؤدي هذا، لأنني قد جئت لهذا المكان. ولكنني لم أقم بتتبع هذه. هذا صراحة شيء عجيب. حسنا نهاية الممر هنا. سوف نقوم بالصعود. لقد قمت بالدخول هنا يا أصدقاء، ولكنه لم يعجبني صراحة. صاحب المود لم يقم بإكماله جيدا، ولكنه يا أصدقاء قد قام بدرامتها يا أصدقاء من الخارج. يا سلام، من الداخل قليلا يا أصدقاء، من الخارج واو تحفة. واو يا أصدقاء، عليه الصعود كل هذه المسافة. وأخيرا يا أصدقاء على سلامتنا. هذه الأماكن. سوف نرى إن كان هناك ذلك الثقب المشهور هنا. بوم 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 بوم. هو يا أصدقاء، هنا علينا يا أصدقاء الخروج من هنا لنرى ذلك الثقب الذي يكون هناك. كيف نخرج من هذا المكان؟ في يوم ما يا أصدقاء سوف أقوم بإعطاء الوقت فقط للبريطانيك، لكي أقوم يا أصدقاء بصناعتها جيدا. هنا يا أصدقاء ليس الشق، يا أصدقاء فقط خطأ.
جليتش. تظاهروا كأنكم لم تروا هذا. يا أصدقاء، سوف أقوم بتوديعكم حتى المرة المقبلة. في المرة المقبلة سوف نقوم باستكشاف سفينة البريطانيك، وسوف نقوم باستكشاف السفينة الملاحقة. هذه السفينة يا أصدقاء، انتظروا. هذه السفينة سفينة بريطانية. أتمنى يا أصدقاء أن تضغطوا على زر لايك والاشتراك في القناة لكي يصلكم كل خبر جديد، وأن تشتركوا في قناة صديقي بي جيمز. إذا كنتم تعرفون يا أصدقاء، فقد قمت أنا وهو بلعب أنيميشن، وكان يا أصدقاء يقع لي جليتش، فكانت الإنترنت ليست قوية جدا في تلك الوقت، كنت أخرج وهو يأخذ النفط والإربي. وإلى اللقاء يا أصدقاء في الحلقة المقبلة.